السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي في الله، أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في شهوة ووصفات أمينة سير. أخواتي، نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال. اليوم حبيباتي، كيف ما كتعرفوا أن احنا في موسم الفريز أو الفراولة. اليوم قررت أني نحط لكم واحد الديسير اللي كيجي رائع ثلاث طبقات: طبقة من البسكوي، وطبقة من الفلون المايزينا، وطبقة من الفريز مطحون. وكنتمنى ان هاد الوصفه تنال اعجابكم اخواتي. ما تبخلوش عليا بلي لايك ودعموني ودعموا قناتي باش ان شاء الله نعطيكم كل الوصفات اللي كنقدم ان شاء الله باذن الله. والبنات اللي مازال ما اشتركوا معايا، ضغطوا على الزر الاحمر وفعلوا فعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله من قناه شهوات ووصفات امينه سيف. ونخليكم اخواتي مع المقادير وطريقه التحضير، فرجه ممتعه. اخواتي، هادو هما المقادير اللي غادي نحضر بهم ان شاء الله الديسير ديالي. كنتمنى انه ان شاء الله باذن الله يعجبكم. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا جوج باكيات من البسكوي من هاد الفئه هادي، يعني فيها 4. يعني انا درت هنايا 8 ديال الحبات، 8 ديال البسكويات اللي هرست هنايا. غير هرستهم هكايا، ماشي ما نطحنهم ما والو، غنخليهم هكا شويه صحيح. ودرت انايا البسكوي اللي فيه الشوكولا. وانتم لكم الاختيار، ممكن ديروا بسكوي شوكولا، ممكن ديروا بسكوي عادي، مهم انتم لكم الاختيار. انا هذا البسكوي عندي فيه حبات ديال الشوكولا. كنحتاج اخواتي معلقه ديال المايزينا، وكنحتاج باكيه ديال فلون فاني، ونص لتر ديال الحليب. انا غندير غير القياس ديالي، غندير نص لتر ديال الحليب. عندي هنايا شويه ديال الفريز كيف ما كتشوفوا. هاد الفريز هذا واحد غنخليه للتزيين، وواحد غادي نطحنو مع شويه معلقه ديال السكر وشويه ديال الحامض. غنبداو على بركه الله. واحد الكاسرونه فاش غادي ندير الخليط ديالي. غادي نخوي اخواتي الحليب في الكاسرونه. بسم الله. نتمنى يكونوا ان شاء الله المقادير واضحين. غادي نضيف عليه المعلقه كبيره ديال المايزينا او النشا، كل واحد كيفاش كيسميها. بما انني دايره غير السيترو ديال الحليب، فهاد الفلو هادي كدير ايترو ديال، ممكن ديروا بها ايترو ديال الحليب، فانا غادي ناخذ غير القياس ديال 2 معالق كبار. شفتوا اخواتي، انا غادي ناخذ غير كميه، نصف كميه. فوالا، يعني بقى تقريبا قد هاد المعلقه، بقى هنايا في هاد الباكيه هادي بقى قد هاد المعلقه. صافي، غادي نكتفي بهذا الخليط هكا. انا درت نكهه الفاني، وغادي نخلط. وما غنديرش السكر لان الفلون عندي كيحتوي على السكر. دابا غنديرو فوق البوطه حتى يعقد لي الخليط، وغادي نرجع معكم ان شاء الله. من بعد اخواتي ما خليت الخليط ديالي فوق البوطه باش يعقد ليا، غادي ناخذ هاد الكويسات هادو. وغادي ناخذ هاد الكاطو ديالي. بسم الله. اللي سبق ليا وغير هرمشتو هكا بين يديا، ما درت ليه شي، ما يعني ما طحنتو. اللي بغى يطحنو، ولكن من الاحسن يكون هكايا المورصو شويه صاينين. وغادي ناخذ وغادي نحط شويه في هاد الكيسان هادو. ثقوا بيا كيجي ديسير رائع. وهاد الكاطو هذا اللي درت انا راه فيه نكهه الفاني، يعني فيه واحد النكهه ديال الفاني بالشوكولا. واللي بغى يدير كتر ممكن يضاعف كميه ديال. كيف شفتوا اخواتي، درت غير واحد الكميه قليله هنايا في القاع ديال الكاس. دابا غادي ندوز باش غادي نقطع الفريز وغادي نرصيه في الجوانب ديال الكيسان. من بعد اخواتي كيف ما كتشوفوا قطعت الفريز وزكيته بهذه الطريقه هذه، رصيته هنا في الجناب ديال الكاس. انا غادي نكمل، غادي نوريكم كيفاش كنقطع الفريزه هكا بطريقه سهله جدا، وكنرصيها هكا في الجناب ديال الكاس بهذه الطريقه هذه حتى كنكمل الدوره ديال الكاس.
شفتوا حبيباتي هكا، يعني شي حاجه اللي هي ساهله ومن طون كتعطي منظر زويون. كيف شفتوا اخواتي غادي نكمل الكيسان كاملين بهذه الطريقه هذه. وهاد القضيه هذه صراحه بما ان حنا في موسم الفريز وتبارك الله الفريز دابا موجود والدراري عزيز عليهم، نحاولوا نوكلوه ليهم بطرق جميله اللي كتثير الانتباه ديالهم. علاش لا؟ يعني الكاطو اللي هذا البسكوي اكثريه اللي ما كياكلوش كيبقى شايط هكا في البواطات ولا هذا، نحاولوا نستغلوه. ودابا غنكمل هاد الكاسات ان شاء الله ونطلع. كما كتشوفوا اخواتي انا كملت الدوره ديال الكيسان كلها بهذه الطريقه هكا. ها هو الخليط ديال الحليب والفلون والمايزينا والنشا ها هو حتى هو يختار. دابا غنبدا نكب بهذه الطريقه هذه بسم الله. يعني انا البنات درت نص لتر ديال الحليب وانتم ممكن ديروا اكثر، انا عطيتكم مقادير ديال نص لتر الحليب على قياس ديالي حتى انا باش ما يبقاش هادشي، حيت حنا ماشي بزاف داكشي علاش. بسم الله. بعد اخواتي ما خويت الكريمه فوق الفريز والبسكوي. دابا غادي ناخذ هذا الفريز هذا اللي بقى عندي، غادي نزيد عليه واحد جوج حبات وغادي نطحنو مع واحد المعلقه كبيره من السكر السنيده وشويه من عصير الحامض باش غادي يعطيني واحد الكومبوت ديال الفريز باش غادي نوضعو من هنا من الفوق. انا غادي ان شاء الله نوجدو وغادي نتلاقى معاكم. كتشوفوا حبيباتي انايا درت هنا الفريز، غنزيد عليه ديك المعلقه ديال السكر، انا نقص شويه، واحد قطرات من الحامض وغادي نطحنهم غير بهذا الميكسور هذا دغيا ان شاء الله وغادي نتلاقى معكم ان شاء الله. كيف شفتوا اخواتي ها هو الفريز ديالي من بعد ما طحنته مع السنيده وشويه ديال عصير الحامض. غادي ناخذ اخواتي كاس من هذاك الكريمه اللي عملت وغادي نبدا نضيف هذا الخليط من الفوق ديال الكريمه ديالي. صراحه كيجي ساهل ورائع كيف كتشوفوا. دابا غادي ندخلهم الثلاجه نخليهم يبردوا ونتلاقى معكم ان شاء الله باش تشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله باذن الله. اخواتي كان هذا هو الشكل النهائي ديال الديسير ديالنا. كيف ما كتشوفوا كيجي رائع بثلاث طبقات وكيجي غزال وكيبغيوه الدراري الصغار. وبمناسبه نحنا على شهر رمضان الكريم ان شاء الله قريب، فهذا ممكن ناكلوه في السحور او لا كديسير مورا العشاء ان شاء الله، علاش لا. وكنتمنى اخواتي انكم تجربوا هذه الوصفه وان شاء الله باذن الله غادي تعجبكم. وما تنساوش شجعوني ودعموا قناتي وديروا لي لايك باش يوصلكم كل ما هو جديد من شهيوات ووصفات امينه سيف. وخليتكم اخواتي فرحت الله مع وصفه اخرى ان شاء الله باذن الله.